رايح على النادي والبروتين معك وين بدك تحطه؟ ظاهر على البيكنيك بدك تاخذ عصير طبيعي مشان ما تشتري شيء مغشوش. صبيحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبحوا على خير للنايمين. قد ايه بتشرب؟ 500 ملي او بتشرب 1000 ملي، موجود اثنين لإلهم. عم نحكي عن ناطري بلاند وعم نحكي عن ناطري بلاند بلاس. شوف شو بتعمل واسمع الصوت. كبستين ورا بعضهم، ها اول صوت، كبستين ورا بعضهم. شوف الاصوات، شوف القوة وشوف النشاط. كبسة وحدة بتوقف عندك ال 500 ملي لتر، تقدر تفكها في بقلبها safety، طالما فتحتها ما بقى بتشتغل لو كبست عليها مشان ما نروح اصابيعنا. بس نخلص العصيرات بنسكرها والشلمونه بقلبها، وبتقدر تعلقها على جنبك. حاطين لك قطعه هون اذا بدك بتعلقها من هون مشان تظهر انت وما تتعذب. بتسكرها 100%، بتسكرها 100% وبتحملها من هون، والعصيرات هون لا بيكبوا ولا شيء. قطعة كتير مرتبة، بيجي معها 3 قطع للشليمونات حسب الطريقة، حسب العصير أو حسب إذا هي شقف. بتشرج Type C، هيدي هي القطعة الكبيرة وهي القطعة الصغيرة، وانتو الكبار. عم نحكي عن قطعة كتير كتير مرتبة، 500 ملي لتر، 80 واط charger، USB Type C. بتاخذ تقريبا 10 plus cup اذا بدك تصب لهم لحدا، بالكبيره وبالصغيره. موجودة بستار كول $35، ب $45. وصار فيني اقول لك كل شيء جديد من ال green بستار كول موجود. ويلا روح.